ايه اللي خلاك تعمل وشم كده في ايدك؟ واحد صاحبي ضحك عليا وقال لي تعالى نعمل وشم ومش عارف ايه والكلام من ده كله. رحت معاه، هو اصلا شغال في بار. اشتغلت في بار فتره 7 شهور. يعني انا واقف بصب خمور، فانا كده ربنا غضبان عليا ان انا بعمل حاجه زي كده. انت عملت وشم ده بكام؟ انا عامله ببلاش اصلا. يعني انا ببلاش؟ عامل حاجه زي دي ببلاش. عملت 6 جلسات باستشاره في اليوم وانا عامله ببلاش. طب انا هجيب فلوس بعد كده منين اصلا عشان ان انا اشيل حاجه زي كده؟ والدك قالوا لك ايه مثلا بعد ما شافوا كفايه بصته، هم مش حد يتكلم معاه في حاجه. بس البصه انا شايف في عينيهم كل الكلام اللي هم عايزينه يقولوه اصلا. وطبعا انا اهلي برضه واقفين جنبي ان انا اشيل حاجه زي كده. انا لقيت نفسي عايز احط ميه نار على ايدي، بس ليه؟ انا عايز اشيله، فاهم؟ انا كده عايز اشيله، بس انا هحط ميه نار برضه، ما ربنا برضه يزعل مني وغضب ربنا برضه عليا. هيزيد. هيزيد. فملهاش لازمه اصلا. مش عايز عليك الغلط بغلط. انا اشيله بليزر